انا اليوم مرتاح bien. علاه؟ اليوم repos يا اخي، عيد العمال اليوم. ماكش كي تخدم انت العام كامل عيد العمال عندك، عيد المرأة تحتفل في عيد الشجرة. تعجبني روحي كي نلقى الناس كامل حابسه، سما اليوم ما خدامينش كامل. كيف كيف كامل. وانا repos ديس repos. في الشركات، والشركات يحوسوا على البنات، والبنات يحوسوا على الراجل خدام، والراجل يحوس عليها خدام، إيه رويتونا واحد. افريل هذا انا داقت روحي في افريل هذا، قدا فيه 34 يوم هو فيه والله قدا، وحطوا رايا بال moto diesel، كل نلبس راح يردني نمشي بالقش في الصاشيه، نلبس تلقى يدير لي contre خطه السخانه، ما فهمتش ما. سمع عاسك كيما déjà كي هضرت على القش ارواح هنايا، بعث لي حوايجي هذيك. وين حوايجي؟ اللي كان لبس انت يا بعث الفاتح باش وصلت الحوايج اللي كان لبس. انا remarqué انا عندك قداني يوم ما لبستهمش، قسمي يحتاجهمش ديت بعتهم. يرحم بابا، يقول لي انت يا بالطباب هذا وتنافيكي منا وتسرق منا، قداه كتصور في الشهر برك؟ الساعة وقاعد غير نصور. انت رحتي صاحبي يا اخي، اليوم تدفع CV وخلاص، ولا دير ما عرفتش، انت رحتي يرسموك اليوم بعدو. رحت يرسموني، قال لي ريح دقيقة نرسموك وروح. يوم من جهة والساعة وجهك صعيب للرسيم. صبح صباح ربي، صبح صباح ربي. اي صباح وجبتك الصباح، حنا في العشية. واش بيك؟ شكون هذا؟ دي ليون. حتى كدير لي هنا 15 دينار. يوم تحسب بيه شوية الصبيغ اخويا، انت تلاح تشرب طول ما تشاور ما تقول بسم الله. هي كنسمي الصباح كي نتلاقى كنسمي. ما شميتش الجو انت، ما شميتش الريحة، ماشي. شميت الشرب سطور. شربت طول، مبروك ليك ال permis الشاحنه. واش راح ندير لك انايا خير وانت ديازال وما يصراك والو، دي ليوني طوايك سلاح تشرب برك ما يفهمش انا، ها ما قبلونيش، ها كون جيت وحدي بالك كون بالك قبلوني. بقى يسقسي فيا في واحد الاسئلة ما فهمت والو، سمعت باين روح تروح ومع صاحبي يقول له خويا مقبولين هذوك، ما بين نساء خدامين يخدموا 10 نساء. يمفروغ من هذه يمفروغ لا من كون قلت لي ما نجيش. قداه كتشد في الشهر؟ وما كنشدش انا وكان تشد الحاجة اللي نلوح ليها يدين تحكم فيها. كيفاش naviguer يا خويا انا؟ naviguer وين؟ خدم على روحك. وين؟ يا ودي ما فهمتك، هاو خرج افريل، هاو خرج دا افريل، كان دارك انت لا افريل هاو خرج. افريل يعني الحمد لله انا ارتحت كي تعود repos، لازم كي ال repos راني repos معاه repos على ال repos. شفت la شوف كيف نطلعها troisième يعني في المساعد. وين بعد؟ هاي تاع الاخر نطلع quatrième. يا ربي. نسيت تبني، نسيت مش انت واش كتبني؟ نبني في راسي انا برك. اهبط للريبه كماله، اهبط للريبه ايه صاحبي. بالك بلي الصيف تاع المباسيه انت ما خرجتش عليا انت هذيك. خرج الحوشو المراة. بالنواظر انت ما خرجتش عليا، est-ce que ما صلحتش. اهبط الله يرضى عليك.